السلام عليكم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بصوا انا النهارده قلت اعمل عندي شوربه بقى جميله قوي دسمه كده. قلت اعمل شوربه خضار. بصوا عندي كله هنا اهو، حاطه هنا مقطعه طبعا مجهزه الحاجه كلها، وعندي بصل وعندي كرفس وعندي بتنجان هقليه وفلفل وعندي فاصوليا هعملها. كده كده عندي اكل بيت. الشوربه اهي، تعالوا معايا كده نوريكم الشوربه اعمل اهي. الشوربه دسمه وجميله ازاي، الشوربه جميله جميله ودسمه ازاي. بصوا جمالها، بصوا شايفه. انا طبعا هنا انا هعمل ايه بقى، هنحط لشوربه الخضار. بصوا حبه سمنه عشان اشوح بس البصله فيها. ماشي، حبه صغيره بس. استنى بس كده. هنا بقى البصله بتاعت الفاصوليا. ماشي، بحمر البصله بتاعت الفاصوليا اهي. القوطه طبعا انا عاملاها، قوطه عصير احطها هنا كده. ماشي، عندنا هنا البصل بتاع اللي هشوح فيه شوربه الخضار ده، انا عايزاه بحطه في الاخر. بصوا لما بتبقى البصله كده تبقى جميله تتشوح، تبقى جميله. بصوا انا بشوحها كده، لازم اشوح البصله الاول قبل الخضار، تبقى شوربه الخضار دي بتبقى جميله. بصوا كده بدمس فول، عندي فول بدمسه بالسفول. بصوا حضراتكم اهي احلى طبق شوربه خضار. انا بشوحها، لازم تتشوح تبقى جميله. بصوا بدات تكبر اهي. اعمل ايه بقى، اقوم جايبه هنا الخضار كله اهو، كل الخضار كله مع بعضه، مش مشكله، هيستوي سوا واحد. مفيش حاجه اسمها الكوسه هتستوي قبل البطاطا، الجزر والبطاطس هتستوي قبل معرفش ايه، لا حاجه اسمها كده اهو، كله مع بعض اهو. مفيش حاجه اسمها كده اهو. كله بيتشوح مع بعض، البطاطس مع الجزر مع البصل مع الكوسه مع البسله مع الفاصوليا كله مع بعض. بص الطبق ده يكفي بصراحه، طبق ملوش حل كله يتشوح مع بعض. انا بحب اشوحها كلها مع بعض زي كده اهي. لازم اديها صدمه قبل ما نحطها اهو. كله مع بعض. بس في بقى حاجه حلوه برضو بعملها معاها. بصوا اهي، تشوح مع بعضيها. شايفين البصل ده قمر خلي الشوربه هو كده، بس كده هنشوحها تشويحه حلوه قوي، وبعدين نشوف هنعمل فيها ايه. يا حبايب قلبي اديني اهي شوحتها شويه. بصوا عندي طماطم مبشوره بشرتها، لازم تبقى شوربه الخضار دي تبقى كده عسل، تبقى شوربه خضار، بس شوربه خضار بقى ملهاش حل كده كده اهي. بص الجمال، بصوا عامله ازاي. طماطميه
الميه اللي انا بشرتها دي عامله مش عايزه اقول لكم على جمالها. حطي ايه؟ كرفس. شوربه الخضار ما تنفعش من غير الكرفس خالص. حبه كرفس حلوين قوي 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 محترمين ملهمش حل اهو. ماشي كده اقلبهم مع بعضيهم برضو. هي معروفه شوربه الخضار من غير الكرفس ما تبقاش شوربه خضار. بعدين براحتك، عايزه تحطي حطي، ما تحطيش براحتك. انا بحبها كده. وهي دي الشوربه بتاعتنا الدسمه اللي ملهاش حل اهي. يلا كده تتشوح، تبقى شويه شوربه حلوين. طبعا الشوربه فيها كل حاجه. اهم حاجه بقى يا بنات في الموضوع ده كله الفلفل الاسمر. هو اللي بيدي طعم للشوربه ملوش حل. حبه فلفل اسود كده حلوين محترمين بس كده بتدي طعم حلو قوي. بس كده هو ده. بس طبعا انا عندي اكل بايت، حبيت ان انا اعمل بقى شويه شوربه خضار جنب الاكل، جنب الرز كده شويه رز واقلب بتنجان وفلفل كده. اكله بس اكله محترمه جدا. يلا اهي شوربه الخضار اهي يا حبايب قلبي. ده فطارنا. الفطار ده في بايت وفي لسه عاملاه. اللي لسه عاملاه شوربه الخضار اللي بقول لحضراتكم عليها دي. بصوا حاجه تانية خالص. احلى حاجه فيها حبه الطماطم والبصله اللي من فوق ده، والا البتنجان. احلى حاجه بقى اللي هنا بقى على الترابيزه ده كله بقى ايه؟ طبق البتنجان ده. ده فعلا ياكل. اكل ده يا جماعه بايت لمته بقى كله بقى. شويه ملوخيه على شويه رز على شويه لحمه على معرفش عملت كده لحمه بايته عملتها في طاجن مع كده يعني. لمينا الموضوع كده. والا طبق البتنجان ده ملوش حل. وكل سنه وانتم طيبين. كل سنه وانتم طيبين يا حبايبي. عدى عليكم علينا بخير. وصلى على النبي يا جماعه عليه افضل الصلاه والسلام. عليه افضل الصلاه والسلام. شوربه الخضار دي فيها كل حاجه. فيها بسله وفيها كوسه وفيها بطاطس وفيها كل حاجه، وفاصوليا وبطاطس وجزر وكوسه. اكله مغذيه فعلا. هو ده كان فطارنا النهارده. الملوخيه عندنا برضو كانت بايته ورز. الحمد لله يعني لمينا الموضوع كله كده. يلا مهند رفيف. نعم. مش هسلموا عليهم؟ كل سنه وانتم طيبين. عاملين ايه يا حبيبتي؟ عامله ايه؟ كويسه. يلا عشان المغرب اذن تعالوا افطروا معانا. يلا يلا عدي. سلام. قلت لهم ازيكم عاملين ايه؟ يلا تعالوا افطروا معانا. يلا سلام ولهم باي.